فول ايه مش عايزة. لو انت بقى سنك ملخلخه ما تاكلش ده. ايام سن الطقم وتعالى اقعد في دي. جماعة أنا تحديدين ازيكم يا جماعه عاملين ايه؟ طبعا انا داخل بكوبايه الشاي. النهارده الفيديو ترى عن ايه؟ النهارده هنعمل ريفيو لنوعين مختلفتين من كحك العيد. علبتين مشكل، العبد والصعيدي اللي معاهم. دي يا جماعه اول حاجه نبدا بايه؟ الورا وابنه. نبدا بايه يا عمر؟ احنا نفتح الاثنين مع بعض ونقول راينا. طبعا البوكس ده كيلو ونص عامل 215 جنيه، والبوكس اللي في ايد عمر ده نص كيلو مشكل برضو من الصعيدي عامل كام؟ 55 جنيه. يعني لو احنا حسبنا، استنى يا عمر استنى، لو احنا حسبنا مثلا كيلو ونص الصعيدي مع كيلو ونص العبد، الصعيدي هيعمل 115 جنيه وده عامل 215 جنيه، يعني فرق 100 جنيه. بسم الله. لا اول حاجه نبص على التغليفه. التغليفه هنا مختلفه خالص. يعني بصوا هنا، استنى يا عمر، بصوا هنا، استنى يا عمر استنى، هنطلع كل حاجه. نبدا بايه؟ طبعا نسيت اعرفكم، طبعا معايا زوجتي قاعده على الجنب الشمال من الحلبه عشان هتقول رايها برضه، عشان ما طلعش الراي في ايه. ماله الكحك بتاعنا احنا؟ يعني قال لك لا مش هناكل مش هنفتكر. لا ماشي، احنا هنعمل. الناس كلها لقيتها فتحت اليوتيوب لقيت في فوبيا العبد. انا بقالي كذا يوم وانت خلصت اساسا. ايوه ماشي حلو، احنا هنعمل هاتين نعمل بيه برضه ريفيو. لا مش الناس كلها بتتكلم، قلت برضه انا اخش مع المود. فاحنا نبدا بايه؟ اول حاجه نقول بسم الله. نبدا بايه طيب؟ بالبسكوت. ادي بسكوت استنى يا عموره، هات البسكوت، خدي دول خليهم عندك عشان عمر ايه. ده الصعيدي وده العبد. نبدا بالعبد عشان انا عايز اسقسق. احمد انت مبدوق يعني اسقسق وعندك كوبايه. ايوه لا، ما لازم انت عشان تفصلي مش تعرفي تحكمي صح. اتفضل خد يا عمرو اهو، اتفضل بسم الله. سيب دي هنا. اول حاجه ريحه، ده برتقان صح؟ برتقان صح؟ لا عارف برتقال طعمه حلو. جامد. برتقال اهو يا عم اهو. لا جامد، بالذات القرمشه اللي فيه صح؟ استنى كده. هو الصراحه جامد يا جماعه، فيه قرمشه كده جامده قوي. هي حاجه بره كل حاجه فيه باينه، السمنه والبرتقان وطريقه التسويه والعجينه وكل حاجه. اسمه برتقال. طب اسمه اورنج بقى. ماشي بس ما تقولش برتقال. بدلع. نخش على عمو الصعيدي. اتفضل يا استاذ عمر. اتفضلي. اتفضل. طبعا هي باينه الملمس دي. اولا الصعيدي قصدي العبد تخينه. بصوا هنا العبد عامله ازاي. ده اول حاجه لاحظناها. بص الفرق. العبد تخينه. طب دوق بس الاول. ودي رفيعه. ما انا بقول لهم اول حاجه من لاحظتها طعمها جميل قوي. الريحه. لا ده فانيليا. الفكره طعمه احلى. ما هي دي حلوه بس مش زي العبد. انا العبد يكسب. انت؟ لا انا الصعيدي هو اللي يكسب. انا بالنسبه لي يا جماعه العبد. لا الصعيدي. سعيد خش على اللي بعده. تاخد كحك ولا تاخد كحك طبعا. اسمه ايه؟ كحك. ايوه. نخش تاني حاجه كحك. نبدا بالعبد. شايفين العبد جاي والسكر لوحده بحيث الناس اللي بتحب الحاجه ساده. مشكله بقى الصعيد ان عاتيك سكر. الله بص ده بقى، ده برنس.
ده برنس جايب لك علبه بتحط فيها السكر وتفضي. اما الصعيدي قال لك لا، هتاكله بسكر يعني هتاكله بسكر. طب ده انا مقرر ازاي؟ ده في ملبن وعين جمل. هاتين انا ايه الملبن عشان يعني الجمل ده ماليش فيها. نقول بسم الله نفتح. اول حاجه عمو الصعيدي استاذ عمر اتفضل. استاذ ام عمر اتفضلي. مش هاكله. ليه؟ ماشي جرب، ما انت لازم تقولي رايك. ما انت بحبش هتنقي، اللحمة. انت لازم تنقي. دي طبعا السمنه فيها صناع باينه قوي. ما فيهوش سمنه عاديه. طعم الله. ايه رايك فيه؟ ما عجبنيش. مسكر قوي ولا العجينه تحس كده مجرد ما لمستها اتفرفتت. ما هي دي الكحك المفروض يبقى ناعم. بس مسكر قوي، العجينه ذات نفسها مسكره وهو حاطط سكر. طب انا عايز اشرب شاي او اكله بالشاي، فكده انت بوظت لي الدنيا. انت ممكن تقول لها تسيبها. لا ما عندوش سادة. والله. نخش على عمو العبد. بص بقى دي، هو ده اللي انا بتكلم فيه. العملية دي احمد انت بص دي. قوي. لا مش منحاز. بص دي اهي بدوس عليها يا جماعه. بصوا هات الثانيه اتفرفتت، ودي نفس دي اجمد منها يعني. انا بدوس اجمد. بص نقول بسم الله. لا لا ايه يا احمد ايه ده؟ ده راح. هو ناشف وتحطه في بقك بيروح. ولا ده ولا ده. ده ولا ده؟ اه. انا بالنسبه لي العبد اديله في كحك اديله 8 من 10. الصعيدي ياخد 4 من 10. كحك يا نخش على القريبه. كل حاجه باينه من بره، ما تحاوليش تقنعيني. بصي من قبل ما افتح، دي عندها تشققات. الصعيدي اهي يا جماعه، دي ما تحطش فازلين شكلها، عندها تشققات والله. بص العبد من قبل ما نفتح، ده بيستخدم مرطبات وكريم. نفتح عم الصعيدي. اصل فرق 100 جنيه يعني، مش معقوله 100 جنيه هنا شبه هنا. احلى قريبه يا استاذ عمر. ريحه السمنه ظاهره فيها البلدي صح؟ عيبه بقى في كده. ظاهره في الغريبه. عارف ليه بقى؟ لان الحاجه دي لما بتقعد ريحه السمنه دي بقى بتزين وبقى طعمها مش حلو. هو انا مش اكل غريبه، بس الغربيه هنا اتفرفتت بسرعه. انا عارف الغريبه بتدوب في البق. لا من الرز. هي بتدوب بس بتتكسر كده جوه البق الاول. تديله كام من 10 الغريبه؟ المندوق ده. طيب نخش على عمو عبده. خلاص. كل العباد رخيصه الا العبد لله. ده اغلى عبد شفته في حياتي. طعمها حلو. بص المنظر خفيفه، تحس انت ماسك يعني مثلا ايه كيلو ذهب وكيلو حديد وكيلو قش. فاهم الاحساس ده؟ هو ده اللي هو كميه كبيره. استاذ عمر ما بتقولش رايك ليه؟ حلو. حلو صح؟ وده حلو. طعم شبه لبن الرز. شايفه بقى ريحه السمنه دي مش زعقه شبه دي. ايوه يعني في الصعيد قعد ما يبقاش ريحته كده. دي اولا، ثانيا سكره حلو. الصعيدي بقى يا جماعه قوي. مشكلته السمنه زعقه فيه قوي. لو اتركن مثلا، لو انت فاض منك كميه قعدت مثلا اسبوعين 3 انسى ان انت تعرف تاكلها. حد بياكل منه من بيبقى بريحته طالعه جامد. فده بص ده مظبوط قوي. فنقول بسم الله اهو. سكره مظبوط. هو ده بتكلم مسكر فيه. قوي. ده مسكر. مسكر قوي زياده عن اللزوم. هي دي الغريبه اللي انا بتكلم فيها. دي بقى انا احب الغريبه عشان لا الصراحه اديله 10 من 10 في الغريبه. وانت حضرتك الصعيدي كام؟ الصعيدي اديله 2 من 10 يعني. هذا شوية حلو. بفصل بيه. بصلت فيه. نخش على اخر حاجه يا جماعه. الصعيدي فيه هنا في الدكتور
بيتي فور لا مؤاخذة، وفي هنا الكوكيز ده. والعبد بقى عشان الكميه كبيره فحطيت كله مع بعض، ادي شكل العبد، بس هنا المنظر شكله جامد. والله نبدا بالجامد. عايزة لا انا استنى، شوكولاتة. ابدأ بده الأول. طيب نبدا زي بالبيتي المرة فور. اللي فاتت. نبدا بالبيتي اسمه بيتي فور، سيب الكوكيز. عمو الصعيدي عايزه شوكولاته ولا فانيليا؟ أي حاجة، أنا بحب الفانيليا. كوباية الشاي لسه في الترابيزة كلها. فانيليا. خد يا عمو الشوكولاته وانا اخد اي حاجه. هو صح نسيت اقول النص كيلو، نص كيلو بتاع الصعيدي فيه حوالي 30 قطعه، الكيلو ونص في العبد فيه حوالي 74 قطعه. نبدا بقى في البيتي فور. ايه مش عايزة. لو انت بقى اسنانك ملخلخه ما تاكلش ده. ايام سن الطقم وتعالى اضعف في دي. والله ايوه عشان نبقى ما تقوليش ايه احمد ما قيمش صح. مش عارف مسكت في زوري، قمطت في زوري. الصعيدي ده معروف هنا حلو قوي. هو معروف بالنسبه لو انت مش هتقارن، يعني لو انت مش هتقارن مع حاجه الصعيدي يعني عادي بتاع الناس اللي هم ايه يعني ايه أنا على قد اللي على قد فلوسك. يعني دي بص ده ايه ده بدفور ده ولا ايه؟ استنى. هو كده مش طعم. ملوش طعم وتحس ان انت بتاكل دقيق. دقيق. بتحس انت بتاكل دقيق كده، بتيجي تبلع شوف الدقيق كده بتبلعه، هو شويه دقيق بيقف في زورك هو ده. فده اديله ايه ده؟ اديله ايه؟ امسك الصعيد ده اديله في اسنانه. بابا خش على البيديفور بتاع عمو الصعيدي. خد انت بتحب الشوكولاته شوكولاتة فانيليا. وانا بحب ايه؟ ولا تاخد شوكولاته؟ انا عشان ما بحبش الشوكولاته قوي. بسم الله. شوف مشمشة. ايه؟ يعني حتى الشوكولاته يا جماعه على شاشها من فوق تحفة. تحس جالاكسي صح؟ شوكولاته فاخره. خير. عمو العبد اديله 10 من 10 في البيتي فور. بيتي فور راحت. ليها طعم البيتي فور. ليه طعم، كل حاجه فيها مظبوطه. ما تعرفش جايب الناس الصناعيه دي جايبهم منين، بس كل حاجه فيها مظبوطه. اخر حاجه معانا عمو الصعيدي الكوكيز. يا رب يا رب كوكيزايه وانا كوكيزايه. نقول بسم الله. دي ما فيهاش ريحه سمنه. ايه هو يستهبل علينا. انت يا ابني بتستهبل علينا، جايب البيديفور وبططت وعملت كوكيز وبتقول لنا دي كوكيز. خد طبعا انتوا عارفين ايه رايي فيه. نخش على عمو العبد. الكوكيز بتاعه هو البيديفور. البيتي فور، بس الفرق في الشكل. بص بقى ده طبعا والله ما متحيز ولا عشان حاجه، انا الصعيدي انا جاي اعمل مقارنه، فعشان بقول رايي عشان لما تروح تشتري تبقى عارف الدنيا فيها ايه. جميل. بص مشكل، حاطط لك شوكولاته عادي، شوكولاته بيضاء، ميكس. جم مش قوي. بس الشوكولاتة بتاعته طعمها حلو. أنا بصراحه العبد طبعا يكسب التقييم كله. العبد عشان في منتجات تانية او في شركات تانية ما قيمتهاش، فانا اديله كام؟ العبد ككل يعني. هو بس البسكوت بتاع الصعيدي احلى. الصعيدي ده حق ربنا. اديله 2 من 10 حرام عليك يعني. على التقييم كله. في ناس بتحب الحاجات دي.
انا مالي بحبها انا كده. بقيم انا ماشي. انا واحده من الناس بحب البيتي فور من غير من المربى ومن غير الحاجات دي. ماشي بحبه بتكلم كطعم وكحاجه البسكوت كالعجينه. بتاعه حلو. هو الصعيدي بسكوته حلو بسكوته جميل قوي. وتحس اللي هو برضو ايه اللي ما فيهوش سمنه جامده، وما فيهوش سكر كتير ما فيش قوي. سكر جديد، كل حاجته مظبوطه في كل الصعيدي. حاجة لو انت مظبوطة في بقى السكر. الصعيدي تجيب منه بسكوت. اما بقى لكن بصراحه حاجات كمان تانية؟ من الغريبه مسكره قوي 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 الغريبه من الصعيدي ما تجيبهاش نهائي خالص. لانها مسكره وفيها السمنه ضربه، اول ما تفتح كده تحس السمنه فتحت راح ضربك بالقفا على وشك. والكحك نفس النظام. والكعكه الحاجات اللي هي فيها السمنه دي كحك يا نهار ابيض. انا الصعيدي اديله 8 من احنا 10. جبنا منه قصدي العبد ككل اديله 8 والصعيدي اديله 2. مش ناقصه حاجات. هو حلو الصراحه ما فيش حاجه فيه، بس احنا في حاجات تانية ما جربناهاش. فبالنسبه لده وده احنا ندوق الكحك بتاعه. ايه ده؟ بتاع ايوه دوقنا الكعكه. هو انت متذوقه ايه؟ انا جايب ذواقه اي كلام ولا ايه؟ دكتور نسيت. يا رب بقى يا جماعه الفيديو بتاع النهارده يكون عجبكم. لو انت مش مشترك في القناه انزل بسرعه اشترك في القناه وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد. والنهارده بقى الفيديو مختلف، اول مره نخش في موضوع الريفيو كده. يا رب يكون ادائي عجبكم، واكتبوا لي تحت في الكومنتات الفيديو الجاي عايزين يكون ايه. انت كنت عامل بازوكا قبل كده. لا بازوكا انا عملت تحدي. بازوكا. ده انا جبت تحدي. منيو بازوكا اكلته كله ده ساعتها. الحمد لله اللي انا لسه قاعد. فالصراحه الفيديوهات بتاعت الريفيو دي جميله. فيا رب الفيديو بتاع النهارده يا جماعه يكون عجبكم، ويكون الفكره تكون عجبتكم وادائي عجبني. ولو في عجبكم ولو في اي فكره في دماغكم يا ريت تكتبوا لي تحت في الكومنتات. ويا جماعه مش هوصيكم بقى على المشاهدات بقى يا جماعه، اللي بيحبنا وكده اعمل شير اعمل لايك اعمل سبسكرايب للقناه لو انت مش مشترك في القناه، عشان لاحظت ان اكتر من 70% بيتفرجوا مش مشتركين عندي. فكل سنه وانتم طيبين يا جماعه، ونقابلكم ان شاء الله بعد العيد. والسلام عليكم ورحمه الله.